سكس وعملت له العمايل بالسيارة، فظعت هي وياه بالسيارة، عملوا سكس لشبعوا هو وياها. لا لا لا، ما رح تاخذ مني التليفون. مساء الخير، مساء الحب، مساء السعادة، مساء الهنا. طبعا اني تدرون بيه حايرة بضيمكم وحايرة بمشاكلكم، ما لي علاقة بمشاكل الكوكب. اني مو متابعة جيدة خص بالتيك توك، لذلك دائما اعتمد على ارائكم، من تكتبوا لي من شيء، من شخص يصعد وياي تقولون نزلي هذا، مو يعني هيك امور او نادين هيك سووا، فاعتمد عليكم لان انتم متابعين جيدين. من ضمن المتابعين الجيدين اللي موجودين اني هاي البنية شروق، اني ما متابعتها، هي مشهورة على التيك توك، وزوجها الشيف فود، هو هذا اسمه الحقيقي الشيف فود، مو دكتور فود. ماكو واحد بالطبخ دكتور، ماكو هيك شيء اسمه شيف. دكتور هذا الجراح او دكتور جامعي او دكتور نفسي او الى اخره، بس هو اسمه شيف فود. صايرة بيناتهم البارحة وترند طالعين اليوم على ال social media، وشفت الفيديوهات بعد ما دخلت لي هواي، فدخلت شفت الفيديوهات. اني ما راح اتكلم، ما راح اشخص الحالة ما راح اشخصها، انا راح احكي public لان هذا محتواي. هاي البنية اللي اسمها شروق مثل كثير ملايين النساء ما عندها توازن بالعلاقة، تنطي أكثر مما تاخذ، ودائما اللي ينطي هو اللي ينخان، اللي ينطي أكثر مما ياخذ هو هذا اللي ينخان دائما. حفظوها، اللي ينطي أكثر هو اللي ينخان أكثر. فكلامي موجه إلها والكل وحدة شبيهة بس باختلاف الأحداث. يعني تركتي أولادك وتركتي دينك وتركتي بلدك اللي هي كندا، وتركتي حتى انتي شخصيتك الحقيقية اللي ناس حبتها. يعني انتي بالفترة الأخيرة من زوجي زوجي وعيونك هيك ما أعرف، مو نفس الفيديوهات اللي نشروها الناس القديمة إلك، قبل كنتي حقيقية أكثر، وهذا هم تنازلت عنه، وتحسين بنفسك انه انت متنازلة عن كثير امور. مو عيب الواحد يحب، مو عيب الانسان يحب، بس العيب اذا عرف انه هو دا يقدم تنازلات لشخص ما يستحق هذا الحب ويستمر، يعني علاقة سامة. وبعدين صارت مشكلة، حالك حال الملايين حبيبتي، حالك حال الملايين يا روحي انت، حالك حال الملايين اللي باللحظة والأنيهة تنخان. ترى شوفي أكبر مشاهير العالم انخانوا، فما تجي توقف يمك. هو هذا الذكر، فرق من تاخذين رجل عن انه تاخذين ذكر. وسواء كان هذا اللي صار اليوم ترند وكذب، وباكر عقبه على اساس صالحتوا وطلع هيك ورجعتوا على مود عندكم شي تروجون إله، او انه كان حقيقة، بالحالتين يا حبيبتي كان موجه لك. انا هذا جويس مش مالي علاقة بيه، هذا فودك مالي علاقة بيه، لان ذول الذكور اني ما فيروس. بالحالتين يا قلبي النهايات اخلاق. يعني اذا فعلا هذا الموضوع حقيقي صاير، فالكل امرأة تقدر حالتك، ماكو مو غلط، ما نختلف، بس النهايات اخلاق. اولا احتراما لجمهورك، واحتراما لاسمك اللي تعبتي لحد ما سويتيه، واحتراما لأولادك من زوجك الأول، واحتراما للبيبي الجديد اللي بعد عمره شهور، لأن هاي حالتك النفسية والعصبية راح ياخذ طاقتها منك، واحتراما للمكان اللي انت وصلتي له، واحتراما للقمة اللي أكلتيها يوم من الأيام وياه أو طلعة أو طبة. جاسة قضيتها علينا، راح أفرج الكرة الأرضية وراح أفرج الكرة الأرضية يا مجموع يفود. كانت قضيتها علينا فررت الكرة الأرضية، النوب هسه هي ب live واحد مسحت بيك الكرة الأرض، مسحت بيك الكرة الأرضية كلها. ايش بيكم مچلوبين؟ ايش بيكم مچلوبين؟ ايش بيكم متخبلين انتو بالخيانة؟ كلام للذكور، ايش بيكم بالسودنين؟ تاخذون ناجحة تخونوها، تاخذون جميلة الجميلات تخونوها، تاخذون مشهورة تخونوها، تاخذون غنية تخونوها، تاخذون إنسانة متميزة عندها شهادات عالية ورقي وتخونوها. لا زينة فايدة وياكم ولا شينة فايدة وياكم ولا الكل، انتو الكل تخونوه. واكثر وحده تنخان هي الناجحة والمتميزه والتعبانه على نفسها. مو انتم قبل اسبوع محتفلين بال10 مليون يا قلبي؟ طلعت لي اني الفيديوهات مالتكم واقفين انت وياها. مو خلفت لك، جابت لك baby؟ مو عافت بلدها على مودك وعافت دينها؟ بعدين طلعت العلاقة مصالح، وبعدين ماكو داعي. بطلوا تنچلبون، كافي. هذا مسلسل هسه مشهور اسمه الخاين، انتم ما قاعد تشوفونه؟ الذكور ما تشوفون جزاء ونتيجة كل انسان يهجم بيته شو يصير بيه بعدين؟ ما جاي تشوفون؟ ما جاي تتعلمون؟ ما جاي تاخذون رسالة؟ يا قلبي، يا عمري انتم. المهم، كلامي الك يا اختنا، انتم كل وحده شبهك، ما اريد اشخص، okay؟ من تنتهي علاقتك بشخص معين، حبيب ولا زوج، بكارثه، بمصيبه، بجرح، بغدر، هذا الحكي والصوت والفضايح والامور انت راح تدفعين ثمنها بعدين. ترى جويسم ما يهمه، ترى الذكور ما يهمهم تقتنعين ما تقتنعين، ما يهمهم. و100,000 وحدة حشاش دايحة تچلب بالذيال، ما يهمها. الشينة والعيب على المرة، هذا مجتمعاتنا بكل مكان عليك. اذا هسه انت طلعت ترند يوم، راح تدفعين الثمن دوم. السكتة والوحدة تفكر بعقلها، الزنجل حلكها وتشغل عقلها، هي هاي تاخذ حقها ثالث ومثلث وعلى البارد المستوي. بس ما اعرف، اكو شغلتين طالعات ترند صار لهم فتره، شغله اوب نزعت الحجاب، اوب لبست الحجاب، اوب نزعت الحجاب، اوب لبست. اتطلقنا، طلعنا، بكينا، صخمنا، لطمنا، طلعنا فضايح. بعدين انت ما يصير حبيبتي الشروق تطعنين بمنتجات جويسم فود، تقولين معفنين. مو انت كنت تروجين عنها؟ انتم هواي اخطاء ما قاعده تفتهمونها، ما اعرف ايش بيكم. يعني من تكتشفون الذكر اللي عندك، تكتشفينه انه صدمك او خانك، تبقين تنسين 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 نفسك. مو هذا ياثر على مستقبلك حبيبتي كاعلانات، كمروجه؟ انت مو انت كنتي تروجين المنتجات، تقولين معفنين، يبيعكم منتجات معفنين؟ هو ما كان يروج للمعفنين؟ مو حضرتك يا حبيبتي؟ والله العظيم اعتبريني ما تعتبريني، رسالة هيش تجي بطريقك. انتبهوا انتبهوا، العياط والصياح والفضايح والترندات وهاي الامور والهوسه كلها تسووها، اقسم بايات الله العظمى انت يا امراة راح تدفعين ثمنها بهيج مجتمعات شرقية بائسه يائسه دائما تكون ذكوريه بحته. فاتمنى منك تهدين وبعد ما تردين وتفكرين بعقل وتعرفين شلون يا اما يلم الموضوع، يا اما هاي العلاقة تكون لها نهاية محترمه، class، راقيه، كرقي المكان اللي وصلتي له والاسم اللي وصلتي له والجمهور اللي يتابعك. لا تخلين اللي يسوى وين ما يسوى اليوم طلع بيك ترندات ويحكي حكي والتعليقات الله لا يراويك، وتطلع فلانه تشمت بيك وعلانه شالت لها طفل تشمت بيك وذيك وذيك. اذا انت مسويه ذنب بالعالم واذا انت مأذية وحده بحياتك، فكلش طبيعي هاي الكارما، كارمة اولادك، كارمة زوجك الاول، كارمتك كم وحده يجوز انت بيوم من الايام مسيتيها بشيء معين. تحمل الكارما، لازم تنظفين من الكارما، بس اتمنى تنظفين منها بطريقة صحيحه. وادعو الله واسال الله اي وحده داخله بعلاقة سامه، الله ينطيها طولة البال والصبر وقوة التفكير وقدرة الصمت حتى تتخطاها بسلام وأمان. والله يحمي الجميع والله يستر على الجميع، وتحياتي للجميع.